اليوم العشاء من وين؟ من مطعم عجين لاب بالجميرة دبي. اليوم رح نتعشى اختراعات، انا بتحداكم اذا في وحده من هالاختراعات سمعانين فيها من قبل. هذا برجر بالعجين جواته بسطرمه، اسمه البرجر المكسيكي. شايفين على هالمناظر هاي؟ بشوفوا قطعة البسطرمة. الله يعافي عنا، قد ما الاكل طيب نسيت سمي بسم الله. يلا بسم الله اولها واخرها. شوفوا لي على هالاختراع، سندويشة بيتزا نابوليتان جواتها مسخن فلسطيني. بسم الله. على فكرة أنا اليوم إجاني إشعار من تطبيق بليسز إنه عجين لاب عامل خصم 25% لمدة أسبوع كامل على كل المنيو الموجود عنده. بيتزا نابوليتان مارينارا براتا، أعطيني مع مقص، قالوا لي بتقص البوراتا هيك. سخني جاي من إيطاليا تازة، مصغر اللقمة الشغل أكابر. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا لذيذ جدا، بس أنا طريقة الأكل ما عجبتني. بسم الله. ايش هاي؟ لك ايش تسميها على اسمي؟ لك ايش، الله يسامحك، طول لي بالك. هاي يا جماعة بيتزا سرميني. الله الله على قلبي. بسم الله. طالعة معهم رهيبة جدا. تشيز كيك كمان من ايطاليا، من نص ايطاليا جاي لهون. بسم الله. طري جدا جدا. الحمد لله رب العالمين. هذا كان عشاء اليوم، عشاء خفيف نظيف، ما تقلنا مشان نروح نتعشى مع الشباب. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وكالعادة يا سادة الصلاة على الحبيب تجلب السعادة.